من الاشياء اللي تزعجني وايد انه القطط هنا ياكلوا العصافير. يعني هذا القفص سوينا له شبك من داخل على اساس انه السنور ما يقدر يدخل ايده، بس سبحان الله تفاجأت يوم وصلت البيت انه اكل حمامة صغيرون. شفتوا كيف؟ ما اعرف صراحة وش اسوي، هل اسوي شبك واحد ثاني من برا؟ ما عارفة كيف اسوي. الحين باقية فقط حمامة واحدة وعصفورين.